عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. ان شاء الله النهارده هتكلم عن الديلي رينج تريدنج وازاي تقدر تتريد نطاق شمعة اليوم بالكامل. طبعا عشان اتكلم عن الديلي رينج تريدنج فانا المفروض هتكلم عن 6 محاور، ولكن انت شايف قدامك 4 محاور لان انا اوريدي اتكلمت عن الخامس والسادس اثناء تداول الويكلي رينج، لذلك انا شلتهم من تداول الديلي رينج عشان الفيديو ما يبقاش طويل. طيب لو انا هتكلم عن الديلي رينج تريدنج فاول محور انا مهتم اتكلم عنه هو ايه الفريمات اللي انا بستخدمها عشان اتداول الديلي رينج. طبعا على الويكلي رينج انا اتكلمت عن 4 فريمات، على الديلي رينج انا هتكلم عن 3 بس. اول واحد هو الفريم اليومي، وده انا باخد منه التحيز وبحاول اعرف لو شمعة الفريم اليومي هيحصل لها اكسبانشن، هيحصل لها اكسبانشن للاسفل ولا للاعلى، ولو هتتوجه للاعلى او للاسفل فهي هتتوجه لايه؟ هل هي هتتوجه لليكويديتي ولا هتتوجه للانفشنسي؟ طيب فريم الساعه ده انا بستخدمه عشان اعرف منه شكل الاستراكشر، بشوف منه الليكويديتي لو هي واضحه بشكل صريح. فريم الخمس دقائق وده الفريم اللي انا بستخدمه عشان الانتري ولكن عن طريق استخدام السيشنز، وبالتالي لازم تفهم كويس ان انا طالما هستخدم الخمس دقائق فلازم تفهم ان السيشنز هنا ليها دور كبير جدا في تكوين الديلي رينج. وبكده انا خلصت المحور الاول، هتكلم عن المحور الثاني وهو ازاي احدد الديلي هاي والديلي لو. في الاول لازم اكون فاهم كويس الديلي رينج هيتكون في شكل بيرش او بولش. في مثال النهارده اللي انا هتكلم عنه شمعة الفريم اليومي هتكون بتتكون في شكل بيرش، لذلك انا يهمني اعرف القمه اليوميه هتتسجل فين، وطالما انا هنا بدور على القمه اليوميه هتتسجل فين فانت لازم تفهم كويس ان القمه اليوميه بنسبه 80% بتتكون في الغالب في جلسه لندن، وهي التوقيت ما بين الساعه 2 للساعه 5 صباحا بتوقيت نيويورك يو تي سي -4. طيب محور رقم 3 السعر بيستهدف ايه اثناء الحركه؟ جميل جدا. طب لو انا هتكلم بالنسبه للاستهدافات فانا عندي حاجتين، رقم 1 استهداف هيكون بغرض تكوين قمه يوميه، رقم 2 استهداف هيكون بغرض جني الارباح. يهمني جدا ان انا اعرفك اثناء استهداف القمه اليوميه خصوصا لو انا بتكلم على الديلي رينج فالسعر لازم يكون ساحب سيوله بشكل اساسي، يا اما السعر اوريدي تم تداوله داخل بريميوم اري. وطالما انا هنا بتكلم عن سيوله فانا بتكلم عن ميجور ليكويديتي مش ماينور ليكويديتي. يعني ايه ميجور ليكويديتي؟ يعني لازم يا اما السعر يصعد للاعلى عشان يكون القمه اليوميه يضرب لي قمه يوم سابق، يا اما يضرب لي قمه جلسه سابقه، او ان السعر يتم تداوله خلال inefficiency او فير فاليو جاب على فريم زي فريم الساعه. ده بالنسبه لي الحركه الاساسيه الاولى اللي بتحصل في اليوم بغرض تكوين القمه اليوميه. اثناء الاكسبانشن بقوه للاسفل فالسعر بيستهدف يا اما قاع يومي سابق، يا اما بيستهدف قاع جلسه سابق، يا اما بيستهدف inefficiency تحت الماركت برايس. طبعا كل الكلام اللي بيتقال دلوقتي بالنسبه لك عامل زي الشفره، ولكن ما تقلقش كل الكلام ده هيتفك خالص وهيبقى بسيط جدا مجرد ما ادخل في الشرح العملي على الماركت برايس. طيب محور رقم 4 وهو التوقيت الصحيح للدخول في الماركت. لو انا هتكلم على التوقيت من حيث تداول الديلي رينج فانا مهم جدا بالنسبه لي انك تعرف ان الهاي بروبابيليتي انتريز هتكون يوم الثلاث، يوم الاربع، يوم الخميس. الثلاث ايام دول من وسط الخمس ايام هم اللي بيكون فيهم اعلى احتماليه ان الصفقه بتاعتك توصل للهدف بتاعها. وبالتالي لو انا هتكلم عن يوم الثلاث فانا هدور على انتري في جلسه نيويورك، لو انا بتكلم عن يوم الاربع فانا هتكلم عن جلسه لندن، ولو انا هتكلم عن يوم الخميس فانا برضو اوريدي هدور على دخول في جلسه لندن. يبقى خلينا متفقين انا هدور داخل الثلاث ايام دول على صفقه تكون مع الاتجاه بتاع التحيز بتاعي. هدور يوم الثلاث في جلسه نيويورك، يوم الاربع في جلسه لندن، يوم الخميس في جلسه لندن. لو انا ما قدرتش افهم او ما قدرتش اعرف او ما قدرتش اشوف الماركت هيروح فين، بكل بساطه انا ما عنديش اي انتري وما عنديش اي دخول، لان اي مجازفه تندرج تحت مبدا انا بخمن الاتجاه فده هيؤدي بيك الى الخساره، لان احنا هنا مش بنخمن مش بنتوقع، وبالتالي انت كده هتأذي نفسك على المستوى المادي. لو انا هتكلم عن الخساره هتأذي نفسك من حيث السيكولوجي لو انا بتكلم ان انت لسه بتحاول تتعلم. لذلك معرفتك باتجاه الحركه بتاعت السوق ده هيوصلك لان انت حليت 70% من المعادله، هيتبقى لك 30% وهي عباره عن معرفه شكل الديلي لوك. رقم 2 هيتبقى لك مكان الانتري اللي انت تدخل منه. اتفقنا. خلينا ندخل على السلايد اللي بعديها. طبعا زي ما انت شايف ده الذهب على فريم اليومي. زي ما انت شايف السعر يوم الاثنين افتتح هنا، يوم الثلاث السعر اتريد داخل الجاب السلبيه اللي موجوده هنا، يوم الاربع السعر عمل اكسبانشن بقوه للاسفل. لذلك مهمتي النهارده اعرف ازاي اقدر اتداول شمعه يوم الاربع اللي موجوده هنا زي ما انت شايف بالشكل اللي قدامك ده. طبعا انت ربما يختلط عليك الامر وتقول ان انا بتكلم على ماركت اوريدي عمل الحركه، ولكن لو انت بتحضر التحليلات الاسبوعيه السابقه فهتعرف كويس ان انا قلت القاع اللي موجود هنا، القاع اللي موجود هنا، القاع اللي موجود هنا هيكون درو اون ليكويديتي لحركه السعر. وطبعا الكلام ده انا قلته قبل افتتاح الشمعه اللي موجوده هنا. السعر اتريد للجاب اللي موجوده هنا، اذا فين الدرو اون ليكويديتي لحركه السعر بناء على الفريم اليومي؟ هيكون القاع اللي موجود هنا، القاع اللي موجود هنا، القاع اللي موجود هنا. دول بالنسبه لي اسهل حاجه يتحرك ليها السعر في حاله ان انا كنت هشوف اكسبانشن بقوه
للاسفل. جميل جدا، خليني انزل على فريم الساعه. طبعا زي ما انت شايف فريم الساعه القمه بتاعت يوم الثلاث اتسجلت هنا، الدرو اون ليكويديتي لقاع يوم الاثنين موجود هنا. طبعا ده الاوبننج برايس بتاع يوم الاربع، ده كان اخر اغلاق يوم الثلاث، السعر افتتح يوم الاربع هنا. طيب فريم الساعه انا بستفاد منه ايه؟ فريم الساعه انا بعرف منه الماركت ستراكشر شكله اتكون ازاي، بالتالي ده هيخليني اوضح لك دلوقتي الفرق ما بين اللونج تيرم، الانترميديت تيرم، الشورت تيرم، هاي ولو. لو تاخد بالك القمه اللي موجوده هنا وهي قمه يوم الثلاث، القمه دي سحبت قمه يوم الاثنين. القمه اللي اتسجلت هنا هي عباره عن لونج تيرم هاي. ليه القمه دي لونج تيرم هاي؟ بكل بساطه لان القمه اللي موجوده هنا وهي قمه يوم الثلاث تم تداولها داخل بريميوم اري، وهو الفير فاليو جاب السلبيه لفريم اليوم. خليني اوريها لك. الجاب اللي موجوده هنا هي اوريدي اللي السعر تفاعل معاها هنا، لذلك القمه دي قمه لونج تيرم عشان تم تداولها داخل بريميوم اري. في نفس التوقيت القمه دي كمان سحبت قمه يوم سابق، يبقى القمه اللي موجوده هنا ضربت سيوله وهي قمه يوم تم تداولها داخل بريميوم اري، اذا القمه اللي موجوده هنا لونج تيرم هاي. بس كده؟ لا. ازاي اعرف اللونج تيرم هاي بشكل فعال؟ بكل بساطه اللونج تيرم هاي دايما بتلاقي على ناحيه اليمين انترميديت هاي وعلى ناحيه الشمال انترميديت هاي. بس كده؟ برضه لا. اللونج تيرم هاي لازم يكون فيها ان افشنسي من حيث حركه الماركت تدل على الديسبيسمنت، تدل على الزخم في الحركه. اذا اللونج تيرم هاي على شمالها بيكون انترميديت هاي، على يمينها بيكون انترميديت هاي. طبعا اللونج تيرم هاي مستحيل السعر يطلع ويضربها مره ثانيه، لان لو السعر طلع ضربها مره ثانيه تبقى القمه دي مش لونج تيرم، تبقى القمه دي انترميديت تيرم زي القمه اللي موجوده هنا. لاحظ القمه اللي موجوده هنا هي عباره عن انترميديت هاي. ليه؟ عشان على شمالها شورت تيرم هاي، على يمينها شورت تيرم هاي. في نفس التوقيت الانترميديت تيرم هاي لازم برضو يكون فيها ان افشنسي او يكون فيها فير فاليو جاب. لذلك الانترميديت هاي هي القمه اللي موجوده تكون سحبه قمه سابقه، ولكن القمه دي بتكون اقل منها فبتسمى شورت تيرم هاي. نفس التوقيت على اليمين يكون ليها سوينج هاي ولكن في شكل الشورت تيرم او في شكل اقل منها، فيتبقى عندي قمه اقل منها، قمه اقل منها، دي انترميديت هاي. اما لو هتكلم عن الشورت تيرم هاي فلو تاخد بالك القمه اللي موجوده هنا هي عباره عن سوينج هاي. السوينج هاي اللي ناحيه الشمال دي اقل منها، في نفس التوقيت السوينج هاي اللي موجوده على ناحيه اليمين كمان اقل منها. ولكن الشورت تيرم هاي مش بتحتوي على اي ان افشنسي او مش بتحتوي على اي فير فاليو جاب، وبالتالي طول ما هي شورت تيرم فالسعر يصعد ويضربها بكل سهوله. لذلك الشورت تيرم هاي هو عباره عن قمه ناحيه الشمال في قمه اقل منها، ناحيه اليمين في قمه اقل منها. اتعرف عليها ازاي؟ ان الشورت تيرم هاي مش بيكون فيها اي ان افشنسي او مش بيكون فيها اي فير فاليو جاب، زي الحركه اللي موجوده هنا. القاع اللي موجود هنا هو عباره عن شورت تيرم لو. ليه؟ لأن في قاع ناحية الشمال أعلى منه، في نفس التوقيت في قاع ناحية اليمين أعلى منه، في نفس التوقيت الحركة اللي موجودة هنا ما فيهاش أي انفشنسي، وبالتالي السعر هينزل ويضرب القاع اللي موجود هنا. أتمنى أكون وصلت شكل الاستراكشر بشكل واضح، بشكل كلير، بشكل ما فيهوش أي لخبطة. خليني أرجع ليوم الأربعاء عند الأوبننج برايس. لازم تفهم كويس الهاي بروبابيلتي انتري، الهاي بروبابيلتي تريد كلها دايما بتكون، لو أنا بفكر في الشورت لازم يتم تداول السعر فوق الأوبننج برايس، وبالتالي لو انا بحاول ابيع هبيع فوق الاوبننج برايس او قريب جدا من الاوبننج برايس. ما ينفعش ابيع من هنا، لا، ممكن ابيع من هنا، من عند الاوبننج برايس، من عند الشمعه اللي موجوده هنا. وانس ان الشمعه دي اغلقت السعر اتريد للشمعه اللي موجوده هنا وهي بدورها تشينج ان ستيت اوف ديليفري. لذلك يا احاول ابيع فوق عنده اقل منه بحاجه بسيطه، لكن لو السعر اتحرك بالشكل ده كده انا الانتري فاتتني خلاص. طبعا وبالتبعيه العكس صحيح في حاله ان انا كنت بحاول اشتري. لو انا بحاول اشتري لازم احاول اشتري تحت الاوبننج برايس، او الهاي بروبابيلتي انتري دايما بتكون تحت او قريب من الاوبننج برايس. موضوع كده كلير. خليني ادخل بقى على السيشنز. طبعا ده فريم الخمس دقائق زي ما انت شايف. انا عندي الايجن سيشن، لندن سيشن، نيويورك سيشن. زي ما علمتك الايجن سيشن تبدا الساعه 8 مساء تنتهي الساعه 12 صباحا. لندن سيشن تبتدي الساعه 2 صباحا تنتهي الساعه 5 صباحا. نيويورك سيشن تبدا الساعه 8:30 صباحا تنتهي الساعه 11 صباحا. كل التوقيتات اللي انا بقولها دي بتوقيت نيويورك يو تي سي -4 زي ما انت شايف قدامك. طبعا اللي لازم تفهمه ان ده نطاق تحرك يوم كامل ولكن على الخمس دقائق. زي ما انت شايف السعر صعد فوق الاوبننج برايس عند الايجن سيشن، مره ثانيه عند اللندن سيشن، ومنها السعر استسلم بقوه للاسفل، نزل خد الديلي لو اللي موجود هنا، دخلت جلسه نيويورك، السعر اتريد داخل الجاب السلبيه اللي موجوده هنا، ومنها السعر انهار بقوه للاسفل ناحيه الهدف اللي انا كنت اتكلمت عنه.
ولكن انا عايز اتكلم بشكل سبيسيفيك عن الايجن واللندن سيشن. لو انا عايز اخد بوزيشن من فوق عند المنطقه اللي موجوده هنا، ايه الشيء اللي انا المفروض اعمله؟ طيب خليني اعمل زوم. زي ما انت شايف الايجن سيشن اتكونت عندي هنا فوق الاوبننج برايس، السعر كون قمه، نزل صعد لكودها، والسعر نزل بشكل اجريسيف للاسفل. السعر اثناء البريك السعر نزل خد قاع جلسه اسيا، ومنها صعد للاعلى خد لقمه جلسه اسيا بالشكل اللي انت شايفه ده. خليني اوريك. زي ما انت شايف السعر اثناء جلسه لندن عمل لي بامب للهاي اللي موجود هنا. كل ده حصل اثناء البريك بعد ما السعر خد القاع اللي موجود هنا. لاحظ ان السعر بعد ما خد قاع جلسه اسيا السعر صعد دايركت فوق الاوبننج برايس. وانس ان السعر عمل ده ببتدي افوكس على الحركه بتاعه السعر. طبعا هتسال نفسك لو انا كنت داخل شورت من هنا السعر كان اوريدي صعد وضرب لي الستوب. ليه السعر عمل ده؟ بكل بساطه لان ده شيء متوقع بالنسبه لي. لو انت ما ربطتش الكلام اللي انا قلته في اول المحاضره، فانا قلت لك لو السعر هيميل ان هو يكون القمه اليوميه اثناء استهدافه للحركه، لازم عشان السعر يصعد ياخد ميجور ليكويديتي. هل السعر اثناء تكوين القمه اليوميه في جلسه اسيا خد اي ميجور ليكويديتي؟ لا، ده خد قمه سابقه، وهي قمه مالهاش اي معنى في الشرط. لذلك مش اي قمه ياخدها السعر كده انا اقدر اقول ان السعر خد سيوله. لا، السيوله اللي انا بتكلم عليها كميجور ليكويديتي هي قمه يوم او قمه جلسه، او ان السعر يتم تداوله داخل ان افشنسي او فير فاليو جاب. القمه اليوميه اللي اتكونت في جلسه اسيا عمل اي حاجه من الثلاثه دول؟ لا، السعر خد قمه عاديه. لذلك ده شيء متوقع بالنسبه لي ان انا اشوف السعر يصعد يلكود قمه جلسه اسيا. طيب وده يحصل ليه؟ لان في ناس كتير مش فاهمه الكلام ده، فبالتالي في ناس كتير اكيد بايعه من المستويات اللي موجوده هنا، داخله صفقات شورت وابتدت تامن الستوب لوس بتاعها عند القمه اللي موجوده هنا، عند القمه اللي موجوده هنا. في ناس كتير ما خدتش اي جزء من الارباح، في ناس كتير سايبه السيوله او الستوب لوس بتاعها موجود فوق القمه اللي موجوده هنا. لذلك السعر لما صعد بالشكل اللي انت شايفه ده لكود القمه اللي موجوده هنا، لو اي حد كان سايب ستوب لوس هنا اتلكود الستوب لوس بتاعه، طبعا هيكون على بروفيت، ولكن اوريدي السعر ضرب له الستوب. نفس الكلام القمه دي، نفس الكلام القمه دي، نفس الكلام القمه دي، لان القمه الاساسيه اللي موجوده هنا هي قمه سيشن، فالقمه دي فوقيها ليكويديتي كبيره. ولما انا بتكلم على ليكويديتي كبيره فده مش معناها السيوله بتاعتي او بتاعتك، انا هنا بتكلم على سيوله مؤسسات ماليه كبيره جدا، بتكلم على سيوله هيدج فاند، مش بتكلم على سيوله ريتيل تريدرز. اتوقع الموضوع دلوقتي بقى كلير جدا بالنسبه لك. لذلك خليني اعمل لك زوم ان على جلسة لندن واقول لك انت شايف ايه قدامك في الحركة اللي انت شايفها دي؟ هل في اي شيء لفت انتباهك؟ هسيبك 3 ثواني تفكر وبعد كده هبتدي ادخل في الشرح. طيب زي ما انت شايف انا كان عندي هنا سوينج لو، السعر نزل خده بشكل اجريسيف من بعد ما السعر خد القمة بتاع جلسة اسيا. خليني اسألك، هل القمة اللي موجودة هنا هي لونج تيرم ولا انترميديت تيرم ولا شورت تيرم؟ بكل بساطه القمه اللي موجوده هنا هي عباره عن لونج تيرم. ليه؟ لان القمه اللي موجوده هنا صعدت للاعلى خدت قمه جلسه اسيا، وبالتالي هي قمه ضربت لي ميجور ليكويديتي. في نفس التوقيت القمه اللي موجوده هنا ناحيه اليمين في انترميديت هاي، ناحيه الشمال في انترميديت هاي. بس كده؟ لا، ده القمه اللي متكونه هنا كمان فيها ديسبليسمنت، يعني فيها حركه فيها اجريسيفنس، يعني فيها حركه فيها فير فاليو جاب. وبالتالي لو تاخد بالك مجرد ما السعر لكود القمه اللي موجوده هنا عمل لي ماركت ستراكشر شيفت، السعر بعدها ساب لي الجاب اللي موجوده هنا، الجاب اللي موجوده هنا كبوتنشال انتري اقدر استخدمها عشان اتريد الديلي رينج. ولكن اللي انا عايز الفت انتباهك ليه بشكل فيري سبيسيفيك، لاحظ التوقيت اللي موجود هنا ما بين الساعه 3 صباحا بتوقيت نيويورك، الساعه 4 صباحا بتوقيت نيويورك، وهو التوقيت اللي انا كنت اتكلمت عنه في المحاضرات السابقه عن السيلفر بوليت استراتيجي، وهو التوقيت اللي الماركت بيميل فيه ان هو يتحرك بشكل وان سايد، شكل اجريسيف استهدافا للسيوله اللي موجوده، وهو التوقيت اللي موجود بالشكل اللي انت شايفه ده. لاحظ ان السعر كون لي الجاب اللي موجوده هنا ديورنج التايم ويندو اللي موجود هنا، نفس الكلام السعر كون لي الجاب اللي موجوده هنا، واللي اوريدي السعر طلع اتفاعل معاها الساعه 4 اي داخل التوقيت اللي موجود هنا، والماركت اتحرك بشكل ستريت فورورد ناحيه الاهداف. اذا لاحظ انا بعمل ايه؟ انا باخد دايما التوقيتات في الاعتبار، لان التوقيتات اهم من الماركت بالنسبه لي، لان الماركت ستراكشر اللي بيحصل خارج التوقيت بتاعي اذا هو ماركت ستراكشر شيفت مش فاليد. وبالمناسبه ده ال5 مينت تايم فريم، عشان في ناس كتير بتشتكي من فكره ان انا دايما بشتغل على ال1 مينت، بس ده بالنسبه لي شيء سهل جدا ان انا بشتغل على ال1 مينت، لان على ال1 مينت زي ما انت شايف الحركه اللي موجوده هنا انا اقدر استفاد منها بشكل اكبر جدا جدا من ال5 مينت. ولكن انا عارف ان في ناس مش بتقدر تتريد ال1 مينت، في ناس عندها خلفيه دايما مغلوطه ان ال1 مينت دايما بيكون فريم عشوائي، ال1 مينت بيكون عباره عن ضوضاء، ال1 مينت بيكون مش سهل. لذلك اهو انا بتكلم عن ال5 مينت تايم فريم بشكل فيري كلير جدا جدا جدا، وبعمل عليه نفس الحاجات اللي انا اوريدي بستخدمها على ال1 مينت تايم فريم. لذلك السعر خد الايجن هاي
ماركت ستراكشر شيفت داخل التوقيت اللي انا عارف ان السعر هيتحرك فيه بشكل فيه ديسبيسمنت. نفس التوقيت انا هنا فوق الاوبننج برايس للشمعه اليوميه، الشورت اللي موجوده هنا او صفقه البيع اللي موجوده هنا لو ريسك انتري او لو ريسك شورت. وانس ان السعر عمل لي ديسبيسمنت بالشكل اللي انت شايفه ده، فانا اداني السعر الجاب اللي موجوده هنا عشان اعمل بيراميد او اعمل اضافه، او لو انا ما لحقتش ادخل من الجاب اللي موجوده هنا هدخل من الجاب اللي موجوده هنا. ليه مش الجاب دي؟ بكل بساطه لو تاخد بالك القاع اللي موجود هنا، القمه اللي موجوده هنا دي فير فاليو جاب. الفير فاليو جاب اللي موجوده هنا لو جيت تعمل لها اكستند بالشكل ده هتلاقي ان انت اوريدي عندك فير فاليو جاب ايجابيه. لذلك انا عندي وان ستريتش للاعلى، الاستريتش ده كان مسؤول عن تكوين الجاب اللي موجوده هنا. عندي وان ستريتش للاسفل، الاستريتش ده كان مسؤول عن تكوين الجاب السلبيه اللي موجوده هنا. لذلك الجاب اللي موجوده هنا هي اوريدي جزء من الجاب اللي موجوده هنا. فالمنطقه دي بالنسبه لي هي عباره عن بالانس برايس رينج، وفي البالانس برايس رينج انا مش عايز اشوف السعر يوصل اصلا للجاب اللي موجوده هنا. هل السعر ممكن يوصل؟ وارد جدا ان هو يوصل، وارد، لكن مش عايز اشوف السعر يوصل ل 50% من الجاب اللي موجوده هنا. لذلك لو انا هدخل من الجاب اللي موجوده هنا اوريدي الستوب لوس هيكون عند الاوبننج برايس للشمعه اللي موجوده هنا. وفي حاله ان الماركت كان فولاتايل كان سريع، الشيء اللي انا بحب اشوفه دايما ان انا ما اشوفش السعر يوصل ل 50% من الجاب اللي موجوده هنا. واللي بحب اشوفه دايما ان يحصل عندي انستتيوشنال اوردر فلو انتري دريل، يعني السعر يلكوت قمه الشمعه اللي موجوده هنا وينزل بشكل اجريسيف، خصوصا ان السعر كسر لي القاع اللي موجود هنا. لذلك اثناء ما السعر بيكسر القاع اللي موجود هنا السعر ممكن يكون سريديت شويه، ومن بعدها السعر ينطلق بشكل اجريسيف بدون الرجوع للجاب اللي موجوده هنا. وطبعا ده الشيء اللي انت هتشوفه في السلايد اللي بعديها. ادي الماركت ستراكشر شيفت لو ريسك شورت. ليه؟ لان السعر ساحب الايجن هاي، احنا فوق الاوبننج برايس، عندي هاي بروبابيلتي كونديشن ان انا اشوف السعر ينزل يسحب القاع اللي موجود بتاع البريك. عندي الديلي لو وهو القاع المسجل بتاع يوم الاثنين. لذلك لو انا ما لحقتش ادخل الانتري بتاعتي من الجاب اللي موجوده هنا دي الانتري الثانيه، او لو انا داخل من الجاب اللي موجوده هنا اقدر اعمل اد للبوزيشن بتاعي طالما انا على ربح، واول جزء من الارباح يكون عند البريك، الفاينل بتاعي يكون عند الديلي لو او القاع اللي موجود هنا. وبكده انا انتهيت من محاضره النهارده. انا بتمنى الفيديو يكون ملهم بالنسبه لك، وبالتوفيق لكم جميعا كده يا رب.